باكستان بيننا وبينهم عقيدة إسلامية وشريعة نشترك في تطبيقها وقبلة نتوجه إليها جميعا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: المسلم أخو المسلم، المسلم أخو المسلم. وما من شك في أن الأضرار التي لحقت بدولة باكستان الآن أنها أضرار موجعة، وتلك أقدار الله يجريها الله تعالى في الكون لمصالح يعلمها. من ضمن هذه المصالح أن يحرك في قلوب المؤمنين الأخوة، وأن يدعوهم إلى المشاركة والمساهمة في إغاثة الملهوثين وإعانة المتضررين. باكستان بيننا وبينهم عقيدة إسلامية وشريعة نشترك في تطبيقها وقبلة نتوجه إليها جميعا، ومحبة في الله تعالى نشهدها ونلمسها من قديم الزمان من هذا الشعب الطيب المبارك. نحن الآن أحبتي في الله نقوم بالواجب الذي وجه به خادم الحرمين الشريفين وحثنا عليه، وليس هذا هو بداية الإغاثة، بل المركز ما شاء الله يشتغل من أول يوم، لكن الحملة الشعبية التي تدعو المواطنين للمساهمة وتنعش فيهم الرغبة إلى الجنة وتحرك فيهم طلب النماء المبارك. إن من سنن الله الكونية أن البذل يزيد في المال وينزل البركة ويصفي القلوب ويقوي المودة، ويتذكر الإنسان أحوال الأخوة الإسلامية. Oh